السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي طلاب الصف الثاني الإعدادي، أخباركم عاملين إيه؟ أتمنى تكونوا بخير يا رب. معاكم مستر محمد رجب مدرس العلوم من منصة تعلم. النهارده بإذن الله هنبدأ مع بعض أول درس عندنا في المنهج. طب الأول كده قبل ما نبدأ الدرس بتاعنا وقبل ما نبدأ شرح، خلينا كده نتعرف على المنهج بتاعنا. احنا المنهج بتاعنا الترم ده شغال معانا على كام وحدة؟ المنهج بتاعنا زي ما انتم ما اتعودتوا كده على الثلاث ترمات اللي فاتوا متقسم عندنا على 4 وحدات. كل وحدة بتاخد جزء معين من العلوم بتاعتنا. طب الوحدة الأولى هتبقى إيه؟ زي طبعا برضو ما انتم متعودين، الوحدة الأولى إن شاء الله هتكون كيمياء. طب هنتكلم فيها على كام درس؟ الوحدة دي عندنا متقسمة لثلاث دروس. الدرس الأول بيتكلم على التغيرات الحرارية المصاحبة للتغيرات الفيزيائية، الدرس الثاني هيكلمني على التغيرات الحرارية المصاحبة للتغيرات الكيميائية، والدرس الثالث هيكلمني على حاجة اسمها الاحتراق والاكسده والاختزال. ثلاث دروس فيهم شويه شغل حلوين. بس باذن الله الثلاث دروس يبقوا سهلين عليكم ويكون الوضع بالنسبه لنا باذن الله هيكون بسيط. تاني واحده عندنا الفيزياء، هنتكلم فيها على درسين. الدرس الاول هيكلمنا على حاجه اسمها قوانين نيوتن للحركه، وده درس طويل شويه. الدرس الثاني هنتكلم فيه على حاجه اسمها الروافع، وده برده درس طويل بس درس لذيذ بالنسبه لنا، مش هيكون درس صعب. الوحده الثالثه احياء، برده زي ما انتم متعودين في الثلاث ترمات اللي عدوا علينا. الوحده الثالثه دايما بتكون احياء، هيكلمني فيها على درسين. الدرس الاول هيتكلم على الانقسام الخلوي، زي ما انتم كنتوا واخدين كده في سنه 6 عرفنا ان الخلايا بتنقسم وان الخلايا ممكن ان هي تزود عددها. هنعرف بقى ازاي الانقسام ده بيتم، ازاي الخلايا بتعمل عمليه الانقسام ازاي الخلايا عددها بتزيد. كل الكلام ده ان شاء الله هنعرفه في الدرس الاول من الوحده الثالثه. طب الدرس اللي وراه هيكلمنا على التكاثر الزهري، وهيعرفني ازاي النباتات بتقدر ان هي تعمل عمليه التكاثر. واخر وحده ان شاء الله هتبقى علوم بيئه، هنتكلم فيها على اثر الحراره والضغط في تغير المناخ. واخر درس هيكلمني على الرياح والتنبؤ بالطقس. كده اتعرفنا سريعا على المنهج بتاعنا ان هو متقسم زي ما قلنا 4 وحدات، كل وحده فيها هيكون فيها درسين ما عدا الوحده الاولى فيها 3 دروس. يعني المنهج بتاعنا اجماليا كده ان شاء الله هيكون معانا 9 دروس. 9 دروس باذن الله هيكونوا حاجات بسيطه، مفيش فيهم حاجه صعبه باذن الله. وطبعا لو في حاجه صعبه او مش واضحه زي ما احنا متعودين يا ريت نسال او نبعت على المنصه، طبعا هنرد عليكم في اسرع وقت. نبدأ كده مع بعض نشوف أول درس عندنا. زي ما قلنا هيتكلم على التغيرات الحرارية المصاحبة للتغيرات الفيزيائية. يعني إيه يا مستر؟ تعالوا كده ناخد مقدمة بسيطة ونفتكر مع بعض شوية حاجات كنا واخدينها الترم الأول. يعني إيه أصلا تغيرات فيزيائية؟ إحنا عارفين التغيرات الفيزيائية اللي هي التغيرات اللي بتحصل للمادة لكن من غير ما تغير في إيه؟ من غير ما تغير في تركيبها الكيميائي. طب زي إيه؟ كنا بنقول مثلا زي تحولات المادة، كلها كانت تعتبر إيه؟ كلها كانت تعتبر تغيرات فيزيائية. زي مثلا إن أنا حول المادة من الحالة الصلبة للحالة السائلة اللي هي عملية الانصهار، زي عمليه التبخر ان احولها من سائله لغازيه، زي التكثف، زي التجمد. كل دي طبعا بالنسبه لي كان اسمها ايه؟ كان اسمها تغيرات فيزيائيه. زي برضو التساقط، زي التسامي. كان عندنا كمان من ضمن العمليات اللي ممكن اعتبرها من العمليات الفيزيائيه زي الذوبان، ان لما اجيب ماده وابدا ان انا ادوبها في ميه، فدي كان اسمها ايه؟ او ده كان يعتبر بالنسبه لي تغير فيزيائي. زي ايه كمان؟ زي التقطيع، زي التلوين. كل الحاجات دي كانت تعتبر تغيرات فيزيائيه. طب ليه يا مستر اعتبرناها تغير فيزيائي؟ لان هي ما كانتش بتغير من تركيب الماده. طب بالنسبه لعنوان الدرس هو بيقول لك التغيرات الحراريه المصاحبه للتغيرات الفيزيائيه. يعني ايه؟ يعني عاوز يعرف انا لما يحصل عندي تغير فيزيائي زي الانصهار، زي التجمد، زي التكثف، ايه التغير الحراري اللي بيكون مصاحب للعمليه دي؟ هل درجه الحراره بتزيد؟ هل درجه الحراره بتقل؟ ايه اللي بيحصل بالظبط؟ ده اللي هنعرفه النهارده ان شاء الله في الدرس بتاعنا. خلينا نبدا كده. خدنا مقدمه بسيطه، خلينا نتعرف على امثله بسيطه جدا. اول مثال بيقول لك غسول مطهر، ودي هشرحها لكم شرحه بسيطه جدا. انا دلوقتي لما اجيب شويه كحول وابدا ارش على ايدي، اي حد لما بيجي يرش كحول على ايده بتحس ان درجه الحراره في ايدك ايه؟ بدات ان هي تبقى ساقعه، صح؟ بتحس ان ايدك بدات ان هي تبرد شويه. طب ليه؟ قال لك ان انت بتشعر ببروده اليدين عند استخدام الغسول المطهر بسبب امتصاص الحراره من اليدين عند تبخر الكحول. وده العمليه دي بنسميها بان هي عمليه مصه للحراره. يعني ايه يا مستر الكلام ده؟ يعني انا دلوقتي لما اجيب الكحول وابدا ان انا ارشه على ايدي، فاول ما بيجي على ايدي احنا عارفين الكحول ده كنت قايلها لكم قبل كده ان ده ماده متطايره. يعني ايه ماده متطايره؟ يعني مجرد ما حضرتك ما بترشه على ايدك هو بيتبخر في ساعتها. طب هو عشان يتبخر بيحتاج ايه؟ بيحتاج طاقه. طب الطاقه دي بيجيبها منين؟ بيجيبها من الحراره اللي موجوده في ايدينا، فيبدا ان هو يمتص الحراره من الايد. فعشان كده بنقول ان العمليه دي تعتبر عمليه مصه. فاول ما يمص الحراره نبدا ان احنا نشعر بايه؟ نشعر ببروده في اليدين. مستر معلش اديني مثال تاني عشان اعرف يعني ايه ازاي برضو بحس ان ايدي برد. هديك مثال بسيط جدا. تيجي حضرتك راجع مثلا البيت في يوم ساعه والبيت كان فاضي ما فيهوش حد، فحضرتك دخلت اوضتك. اول ما دخلت حطيت ايدك على الباب مثلا او حطيت ايدك على اي حاجه موجوده جنبك او على اي هدوم او اي حاجه موجوده في البيت، تلاقي الفوطه مثلا او لو في هدوم او اي قماش تلاقي حرارته ايه؟ عاديه، مش حاسس ولا الحاجه دي ساقعه ولا الحاجه دي سخنه.
طب تيجي بقى انت بتحط ايدك على الاكره بتاعت الباب، تيجي تمسكها تلاقي الاكره ساقعه. الله، طب ايه اللي مخلي الاكره ساقعه ومخلي مثلا الهدوم بتاعتي او مخلي الفانيلا او مخلي مثلا الفوطه او مخلي اي حاجه عندي في البيت مخليها مثلا مش ساقعه بالنسبه لي؟ قال لك لان المواد مثلا اللي زي المعادن دي بتكون مواد جيده توصيل الحراره، فمجرد انا بمسكها بايدي بتبدا تعمل ايه؟ بتبدا ان هي تمتص الحراره من ايدي، فالحراره تنتقل من ايدي لمين؟ للاكره. فعشان كده يعتبر ان الماده دي اول ما انا بمسكها ببدا احس بالبروده. ليه؟ لان هي امتصت الطاقه من ايدي. مين بقى بيعمل الموضوع ده زيها؟ الكحول. الكحول انا اول ما برشه على ايدي هو محتاج ان هو يتبخر، فبيمتص حراره منين؟ من ايدي، فببدا ان انا احس بايه؟ بالبروده. عشان كده بسمي العمليه اللي حصلت دي بان هي مصه للحراره. ليه؟ لان هي حسستني بالبروده. يبقى الحاجه اللي بتمتص حراره ببدا ان انا احس من خلالها بايه؟ بالبروده. تاني مثال قال لك مسحوق الغسيل وماء. لو انا جبت مسحوق غسيل، روحوا خشوا كده عندكم البيت، هاتوا برسيل، اوكسي، اي مسحوق موجود عندكم في البيت، وحطه على ايدك وحط عليه كام نقطه ميه. يعني انت افتح الميه كده كانك هتغسل ايدك مثلا بالبرسيل او بالرسول او بالاوكسي او باي مسحوق موجود عند حضرتك في البيت. هاته على ايدك، شغل ميه وابدا ان انت تغسل ايدك بيه. مجرد ما تلاقي الميه اول ما تلمسه تلاقي ان ايدك بدات تعمل ايه؟ تلاقي ايدك بدات تسخن، تلاقي بدات تشعر بحراره. طب ليه؟ قال لك ان احنا بنشعر بدفء اليدين عند ذوبان مسحوق الغسيل في الماء بسبب انطلاق الحراره اثناء عمليه الذوبان. طب العمليه دي بنسميها ايه؟ قال لك بنسمي العمليه دي بان هي عمليه طارده للحراره. طب ازاي يا مستر طارده للحراره؟ لان حضرتك اول ما انت ما حطيت الميه على المسحوق فحصل ذوبان للمسحوق في الميه، فبدا يعمل ايه؟ بدات العمليه دي تطلع حراره، بدا ان هي تطلق حراره، فعشان كده سميناها بان هي عمليه ايه؟ طارده للحراره. يبقى انا عندي كده العمليات حاجتين، يا اما تكون العمليه دي مصه يا اما تكون طارده. هي ايه يا مستر العمليه دي؟ العمليه بقى اللي هي التغير الفيزيائي اللي احنا هنتكلم عليه، سواء بقى تجمد، انصهار، زي ما قلنا، ذوبان، اي عمليه من اللي عندي هيكون عندها حاجه من الاثنين، يا اما هتكون عمليه مصه فانا اول ما اعملها هبدا احس ببروده، يا اما تكون عمليه طارده فانا هبدا احس ان درجه الحراره ايه؟ مرتفعه. يبقى العمليات الطارده للحراره هي اللي بتخلي درجه الحراره تزيد، لكن العمليات المصه بتخلي درجه الحراره تقل. وقال لك ان بتعد عمليات تحول حالات الماده من حاله لاخرى وعمليه الذوبان طبعا دي من العمليات الفيزيائيه زي ما انا معرفتها لحضرتك في المقدمه، والتي تكون مصحوبه بفقد او امتصاص ايه؟ طاقه حراريه. لان فعلا العمليات دي كلها لما بتحصل يا اما بتفقد يا اما بتمتص. فهي لو فقدت طاقه فبقول ان هي عمليه ايه؟ طرد، لان فقدت فهي طلعت طاقه، هي بتطلع طاقه، بتفقد، فدي كده تعتبر ايه؟ هي دي اللي تعتبر بالنسبه لي عمليه طرد للحراره، فابدا اشعر بايه؟ اشعر ان درجه الحراره بتزيد. طب لو هي عمليه بدات ان هي تمتص طاقه حراريه، يعني بدات ان هي تاخد حراره، فبقول ان هي عمليه ايه؟ مصه، فاحس ان درجه الحراره بتقل. وقال لك ان التغيرات الفيزيائيه دي كلها تعتبر هي عمليات انعكاسيه لا تتضمن كسر او تكوين روابط جديده، عشان كده سميناها تغيرات ايه؟ فيزيائيه. وهبدا دلوقتي اخلي حضرتك تستنتج معايا، هديك انا اول مثال وحضرتك هتبدا تستنتج كل اللي بعد كده. ولنفترض هناخد اول عمليه ولنفترض ان هي الانصهار. تمام؟ الانصهار يعني ايه؟ يعني هي عمليه تحول الماده من الحاله الصلبه الى الحاله السائله. تمام يا مستر؟ نفتكر شويه حاجات من الترم الاول. هي عشان تتحول من الحاله الصلبه للحاله السائله كانت بتعمل ايه؟ كانت بتكتسب طاقه حراريه، صح؟ كانت بتاخد طاقه من الوسط المحيط. انا جبت حته ثلجه حطيتها في ميه، فهتبدا تعمل ايه؟ هتبدا ان هي تمتص طاقه من الوسط المحيط، فهي لما تمتص طاقه فدي كده عمليه ايه؟ مصه. طب بما انها عمليه مصه، حضرتك لما تحط شويه ثلج في ميه تيجي تمسك كوبايه الميه بتلاقي كوبايه الميه ايه؟ ساقعه. طب ليه؟ لان الثلج امتص طاقه من الوسط المحيط عشان يبدا ان هو ينصهر. اول ما امتص طاقه فخلى درجه الحراره بدات تقل، فكده معنى ان الماده اللي عندي بدات تكتسب طاقه فهي عملت عمليه ايه؟ مصه. طالما هي اكتسبت يعني عملت عمليه مصه، فعملت عمليه مصه فخلي درجه الحراره تقل. نفس الموضوع بقى، تعالى كده استنتج انت معايا لما اقول لك التبخر. فالتبخر عشان يحصل محتاج يعمل ايه؟ محتاج الميه ان هي تكتسب طاقه، فطالما هتكتسب يعني هي عمليه مصه فدرجه الحراره تقل. نفس الموضوع مع مين؟ مع التسامي. ما هو التسامي تحول الماده من الحاله الصلبه للحاله الغازيه عن طريق اكتساب طاقه حراريه، فطالما هتكتسب يعني مصه يعني درجه الحراره هتقل. فيقول لك اهو اكتساب طاقه حراريه، تسخين، كل دي عمليات مصه للحراره. تعالى الناحيه الثانيه بقى. انا دلوقتي عندي شويه بخار عاوز احولهم للحاله السائله، كنت بعمل فيهم ايه؟ كنت بجيب شويه البخار دول واعرضهم لدرجه حراره منخفضه، صح؟ ابدا ان انا مثلا اجيب شويه البخار واحطهم واحط جنبهم ازازه ميه ساقعه، فيبدا البخار ده يحصل له عمليه ايه؟ يحصل له عمليه تكثف. يعني ايه عمليه تكثف؟ يعني بيبدا ان هو يفقد طاقه، هو كان عنده طاقه عاليه فبدا يفقد طاقه، فمعنى كده ان هو لما فقد طاقه بدات تحصل له عمليه تكثف ويتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله. طب عمليه التكثف ده مثلا انا بقول لك ايه؟ بيفقد، صح؟ يعني بيطلع، يعني بيطرد، فهو بيطرد ايه؟ بيطرد حراره، فعشان كده بنسمي العمليه دي ان هي عمليه ايه؟ طارده.
طب بالنسبه لعمليه التجمد، جبت شويه الميه دول حطيتهم في مكعبات ورحت مدخلهم الفريزر، هم عشان يتجمدوا محتاجين يعملوا ايه؟ يفقدوا طاقه، يطلعوا طاقه من اللي عندهم عشان درجه الحراره بتاعتهم تبدا ان هي تقل. فلما يفقدوا طاقه فدي كده تعتبر عمليه ايه؟ طارده. يبقى انا كده ثبتها بقى عند حضرتك. اربط اذا كانت مصه او طارده، اربطها كده العمليه اللي عندي دي لما هتحصل الحاجه اللي عندي هتفقد ولا هتكتسب. لو هي هتفقد يعني هتطلع فهي عمليه طارده. طب لو هتكتسب يعني هتمص، هي هتكسب فهي هتاخد حاجه من حد، هتاخد ايه؟ هتاخد طاقه حراريه فهي هتبقى مصه للحراره. فلو هي بتكتسب يعني بتمص، فمعنى كده ان درجه الحراره بتقل. طب لو هي عند حضرتك بقول ان هي بتفقد طاقه، هي بتفقد صح؟ يعني بتطلق، يعني درجه الحراره بتزيد. يبقى انا عندي كده العمليات حاجتين، يا اما تكون عمليات مصه يا اما تكون عمليات طارده. يا عمليات مصه يا عمليات ايه؟ طارده. العمليات المصه دي اللي بتحصل عند اكتساب طاقه، لما الماده اللي عندي تكتسب طاقه فبقول العمليات دي ان هي عمليات ايه؟ مصه للحراره. طب لما الماده اللي عندي دي تفقد طاقه فبقول ان العمليات دي عمليات ايه؟ عمليات طارده للحراره. اتفقنا كده؟ وطبعا بالنسبه لي لو هنعيد عليهم تاني بقى، يبقى العمليات المصه اللي عندي هي اي حاجه بتحصل عن طريق اكتساب ايه؟ طاقه حراريه، سواء كان انصهار او تسامي او تبخر. كل دول بالنسبه لي عمليات ايه؟ عمليات مصه. ليه؟ لان هم لما بيحصلوا بيكتسبوا طاقه. العكس فين؟ العكس لما اجي اقول لك العمليات بقى اللي بتحتاج تفقد طاقه زي التكثف والتساقط والتجمد. كل العمليات دي هي عمليات طارده للحراره. ليه؟ لان هي لما بتحصل هي بتطرد طاقه حراريه او بتفقد طاقه. فبدا يجيب لك سؤال بيقول لك صنف العمليات الاتيه الى عمليات مصه وعمليات طارده للحراره. وهنحط المصه نحط جنبها ميم والطارده نحط جنبها ط ونشوف مع بعض. وعاوز حضرتك برضو تفكر معايا. اول سؤال بيقول لك تسامي اليود الصلب. يعني ايه تسامي؟ يعني تحول الماده من الحاله الصلبه للحاله الايه؟ الغازيه عن طريق اكتساب طاقه. فطالما اكتساب يبقى دي عمليه ايه؟ تمام، طالما بيكتسب يبقى دي عمليه مصه، يبقى احنا نحط جنبها ميم. طب تكثف ابخره البروم، تكثف صح؟ يعني يتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله. طب هو عشان يتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله لازم يعمل ايه؟ لازم يفقد طاقه. يفقد طاقه يعني بيطلع، يعني بيعمل ايه؟ يعني بيطرد طاقه. فدي عمليه طارده للحراره. انصهار الجليد، انصهار يعني ايه؟ يعني تحول الماده من الحاله الصلبه للحاله السائله عن طريق اكتساب طاقه حراريه. يكتسب يعني هياخد طاقه، فدي كده عمليه مصه للحراره. طب تجمد الماء، ما هو التجمد عكس الانصهار، تجمد يعني هيفقد طاقه، فدي كده عمليه طارده للحراره. عرفنا كده يعني ايه مصه ويعني ايه طارده، عرفنا ايه العمليات اللي بتحصل عندي عشان اقدر اقول عليها مصه او العمليات اللي ممكن تكون طارده. طب تمام. طب يا مستر هي دي التغيرات الفيزيائيه كلها اللي هندرسها؟ يعني هو ده الدرس قايم على التجمد والانصهار والتبخر؟ لا، درس بعد كده هنبدا نتكلم على اهم عمليه من العمليات الفيزيائيه واهم تغير من التغيرات الفيزيائيه اللي هو مين؟ اللي هو الذوبان. ده هنتكلم عليه وهنتكلم على كل حالاته. بس قبل ما نبدا في الذوبان خلينا كده ناخد حاجه مع بعض، حاجه مرتبطه شويه بتجمد الماء. انا قلت لك من شويه انا عشان اجمد الميه هجيبها واحطها في مكعبات وادخلها فين؟ هدخلها الفريزر. طب مكعبات التلج عشان تتحول من الحاله السائله للحاله الصلبه لازم تعمل ايه؟ قلت لك لازم ان هي تفقد طاقه. يعني ايه تفقد طاقه؟ يعني تطلع طاقه من عندها. ماشي يا مستر، طب ما تفقد طاقه. ايوه، الطاقه اللي هتفقدها دي هتوديها فين؟ ما هي الطاقه دي لو طلعت منها وفضلت جوه الفريزر، طب ما الفريزر هيبوظ. امال ايه اللي بيحصل يا مستر؟ هنا بقى بدا يشرح لك ازاي ممكن الثلاجه اللي عندنا في البيت بتشتغل. ازاي مثلا احط شويه حاجات، شويه الميه دول كانوا سائلين فبدات ان هي تتجمد، فقدت طاقه. الطاقه اللي فقدتها دي هتروح فين؟ ما هي لو فضلت مكانها في الثلاجه ما عمر الثلاجه ما هتجمد الحاجه. مستر ما يمكن بتطلع غاز يا مستر، الغاز اللي بيطلع اللي احنا بنشوفه ده اول ما بنفتح الثلاجه بنلاقي فيه دخان طالع كده من الثلاجه. ما يمكن الغاز ده هو اللي بيبرد. ماشي، هنفترض ان الغاز ده هو اللي هيبرد الحاجه. طب ما هو الغاز ده مش احنا عارفين ان عندنا حاجه اسمها قانون بقاء الطاقه؟ يعني لو الغاز ده ادى طاقه للاكل زي ما هو ما هيفقد طاقه، فلازم ان هو يتحول من حاله لاخرى. يعني بدل ما هو في الحاله الغازيه المفروض يتحول للحاله السائله، لانه بيعمل ايه؟ هو بيفقد طاقه. فلو بيفقد لازم يحصل له عمليه ايه؟ تكثف. فهو هيفقد طاقه، اللي الطاقه دي مين هياخدها؟ او اسف، هو المفروض هيكتسب طاقه من الاكل، لان الاكل دلوقتي بيفقد، فهو هيكتسب طاقه من الاكل، فهيبدا يتحول ايه؟ هيبدا يتحول من حاله لاخرى. لكن انا عندي هنا هلاقي الموضوع بيختلف. لا، هو الموضوع ملوش علاقه بالغاز اللي طالع من حضرتك من الثلاجه. امال دوره التبريد او الثلاجه دي بتشتغل ازاي؟ تعالوا نشوف الاول او نفهم يعني ايه دوره التبريد بالثلاجه. قال لك دوره التبريد دي هي عمليه حراريه مغلقه ومتكرره بيتم فيها سحب الحراره من داخل الثلاجه ونقلها الى الوسط المحيط باستخدام ايه؟ قال لك باستخدام سائل التبريد. تاني نفهم كده واحده واحده. هي عمليه حراريه
مغلقه، يعني هي بتتم جوه الثلاجه في شكل مغلق، بيتم فيها سحب الحراره، بناخد الحراره من داخل الثلاجه ونقلها الى الوسط المحيط اللي هو مين؟ اللي هو الهواء. طب مين اللي بيساعدني ان انا انقل بقى الحراره او الغاز ده؟ اللي بيساعدني ان انا انقل الحراره هو سائل التبريد اللي هي الفريونات، اللي هو اللي حضرتك لما تيجي تفتح الثلاجه تلاقي ساعات جزء منها بيطلع. فعشان كده يقول لك ان دوره التبريد دي هي عمليه بتحصل بشكل مغلق جوه الثلاجه، وبيتنقل لمين زي ما قلنا؟ بيتنقل لوسط المحيط عن طريق مين؟ عن طريق سائل التبريد. طب تعالى كده نشوف فكره العمل بتاعتها. قال لك ان الدوره بتتضمن عمليات مصه وعمليات طارده، لان زي ما قلت لكم في عندي قانون اسمه قانون بقاء الايه؟ قانون بقاء الطاقه. ما ينفعش مثلا ان جزء من الطاقه يختفي او يتم امتصاصه من غير ما يتم ايه؟ فقده. لا، هي في عمليه بيحصل فيها توازن، لازم يبقى في عمليات مصه وعمليات طارده. طب تعالوا كده نشوف المراحل اللي بيحصل فيها تبريد او عمليه التبريد جوه الثلاجه. اول مرحله هي عمليه او مرحله التمدد والتبخر. يعني ايه؟ قال لك ان احنا بنجيب السائل بتاع الفريون بنعديه تحت ضغط مرتفع خلال صمام ضيق، بيعدي كده من صمام في الثلاجه، صمام بيكون رفيع جدا او ضيق جدا، فيبدا السائل ده اول ما يمشي وهو ضغط عالي فيبدا يتحول لايه؟ لغاز. يعني بدل ما هو كان سائل يتحول على طول لغاز بارد. الغاز البارد ده يفضل ماشي جوه الثلاجه، من الجوانب بتاع الثلاجه. بيعمل ايه وهو ماشي؟ بيمتص حراره الاطعمه اللي جوه الثلاجه. يعني طول ما هو ماشي كده الغاز ده ماشي في الصمام بتاعه او في الانابيب بتاعته، هو ماشي عمال يعمل ايه؟ عمال يمتص طاقه. هو الاكل عمال يفقد طاقه عشان يبرد، ومين بقى اللي بياخد منه الطاقه دي؟ هو الغاز اللي كان ماشي في الانابيب، يبدا يمتص طاقه. فدي كده اسمها عمليات ايه؟ عمليات مصه. طب الغاز بعد ما امتص الطاقه واخد الطاقه من الاكل يقوم رايح لمين؟ يقوم رايح للموتور. فيقول لك يقوم الضاغط اللي هو موتور الثلاجه بسحب الغاز، يبدا يسحب الغاز تاني ويضغطه فدرجه حرارته تزيد. يبقى تاني كده عشان بس قبل ما نخش على المرحله الاخيره، يبقى اول حاجه احنا جبنا الغاز ده عملنا فيه ايه؟ عرضناه لضغط عالي ومشيناه في صمام ضيق، فبدا يحصل له ايه؟ بدا يحصل له تمدد وتبخر. بدل ما هو كان سائل فبدا يتحول لغاز، وبدا ان هو طول ما هو ماشي في الانابيب عمال يعمل ايه؟ عمال يمتص طاقه من الاكل. طب هو دلوقتي الغاز ده تم اطلاقه على هيئه سائل وهو ماشي بقى في الانابيب، ما هو ايه اصلا الحاجه اللي بتخليه يمشي؟ ما هو ممكن يجي في وقت معين ويقف. الحاجه اللي بتخليه يمشي الموتور ده هو اللي بيحافظ على الدوره بتاعه التبريد، مخلي السائل ده يفضل ماشي في الانابيب بشكل مستمر. فهو بيعمل ايه الموتور؟ بيبدا ان هو يسحب الغاز. يعني هو الغاز بيطلع من حته والموتور بيسحبه من الناحيه الثانيه، فيبدا الموتور او الضاغط يسحب الغاز ويضغطه، فتبدا درجه حرارته تزيد. يخش على ثالث مرحله وهي التكثف. يبدا بقى الغاز ده بعد ما سخن، يعني هو كان غاز بارد، هو فضل ياخد الحراره بتاعه الاكل وبعد كده راح رايح على فين؟ راح رايح على الموتور. فالموتور لما ضغطه درجه حرارته تزيد، فقال لك ان هيجي بقى الغاز الساخن ده يمشي في شبكه الانابيب اللي موجوده خلف الثلاجه، اللي هي بقى اللي احنا بنشوفها لو جيت حضرتك لفيت الثلاجه هتشوفها دي. فيبدا ان هو يبرد تاني ويتحول لايه؟ لسائل مره اخرى، ويتبع ذلك طرد الحراره. يعني هو اول ما هيمشي من ورا الثلاجه فيبدا الغاز السخن ده يبرد ويتحول لايه؟ يرجع يتحول تاني للحاله السائله، ويبدا يطرد الحراره اللي عنده للوسط المحيط في هيئه عمليه اسمها عمليه ايه؟ طارده. يبقى تاني كده، يبقى هو الغاز ده في البدايه هو بيكون على هيئه سائله، على هيئه سائل خالص، ويبدا يمشي في الانابيب، وهو ماشي بيبدا يتعرض لضغط فيتبخر، وهو على هيئه بخار يبدا يمتص الحراره من مين؟ يبدا يمتص الحراره من الطعام اللي موجود في الثلاجه. فدي كده عمليه مصه. بعد ما يمتص الطاقه يبدا الموتور يسحب السائل ده او يسحب بقى الغاز ده، ويبدا ان هو يعرضه لضغط ويخلي درجه حرارته تزيد. اول ما يتعرض لضغط ودرجه الحراره يقوم ماشي فين؟ يبدا يمشي في الانابيب اللي موجوده ورا الثلاجه. وهو ماشي في الانابيب اللي ورا الثلاجه دي يعمل ايه؟ يبدا ان هو درجه حرارته تزيد فيبدا يتحول، او يبدا ان هو يتحول لسائل مره ثانيه، ويبدا ان هو يطلع الحراره اللي جواه. يبدا ان هو يفقد حراره فيتحول على طول من الحاله الغازيه للحاله السائله، وتبدا تعمل عمليه ايه؟ عمليه طرد الحراره. يبقى هو في الاول كان بيمص الحراره من الاكل، بعد ما لف اللفه بتاعته، طبعا اللي بيساعده على كده هو الموتور، بعد ما ياخد اللفه بتاعته ويوصل للانابيب اللي موجوده ورا الثلاجه فيبدا يعمل ايه؟ بدل ما كان بيمتص طاقه هيبدا يعمل ايه؟ هيبدا ان هو يطرد طاقه، يبدا يفقد طاقه، ويبدا ان هو يعمل عمليه ايه؟ طرد للحراره. فقال لك ان تكرار دوره التبريد من جديد بشكل مستمر ده بيساعد على ايه؟ بيساعد على تبريد الاطعمه الموجوده بالثلاجه عن طريق نقل الحراره باستمرار من داخل الثلاجه الى ايه؟ الى خارجها. طب مين اللي عمل لي الموضوع ده؟ زي ما قلت لكم هو السائل اللي هو الفريون. الفريونات دي بتكون عباره على هيئه سائل، او بتكون موجوده على هيئه سائل. السائل ده بيفضل يمشي في الانابيب، اول ما يتعرض لضغط فيبدا ان هو يتبخر، وهو بعد ما يتبخر يبدا يمتص الحراره بتاعه الاكل. طب بعد ما يمشي كمان شويه يروح للموتور، الموتور يضغطه اكتر ويرفع درجه حرارته، فيبدا يمشي في الانابيب اللي ورا الثلاجه. فالانابيب اللي في ورا الثلاجه دي
تخلي درجه حرارته وهو سخن يبدا ان هو يبرد، لانه هيبدا خلاص هو طلع بره الثلاجه، هو يعتبر في الجزء الخارجي، وهو بره يبدا يعمل ايه؟ يبدا ان هو يطرد الحراره اللي جواه، فيتحول على طول من الحاله الغازيه يرجع تاني للحاله السائله. يبقى هو كده جوه الثلاجه هو بيعمل عمليه مصه لانه بيمتص الطاقه من الاكل. طب بره الثلاجه وهو موجود في الانابيب اللي بره الثلاجه بيعمل عمليه ايه؟ طرده. لما بيعمل العمليه المصه دي بيتحول لايه؟ بيتحول من الحاله السائله للحاله الغازيه. طب واما يعمل عمليه تكثف لما يمشي في الانابيب اللي من بره بيرجع يتحول تاني من الحاله الغازيه للحاله السائله. يبقى من السائله للغازيه ده بيحصل فين؟ بيحصل في وقت دوره التمدد والتبخر لما بيعملها جوه الثلاجه، لكن لما يطلع بره الثلاجه بيرجع تاني يبرد ويتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله. ده كده بالنسبه للثلاث دورات او الثلاث اجزاء بتوعنا اللي بيحصل فيهم دوره التبريد بتاعه الثلاجه بتاعتنا. التغيرات بقى الحراريه المصاحبه لعمليه الذوبان. انا قلت لكم انا عندي كام تغير فيزيائي؟ انا عندي نوعين من التغيرات الفيزيائيه. اول حاجه تحولات الماده اللي هم زي الانصهار، زي التجمد، زي التكثف. وتاني حاجه هي مين؟ هي الذوبان. نمشي واحده واحده بقى. هيبدا يكلمني على التغيرات الحراريه المصاحبه لعمليه الذوبان. مستر معلش، هو الذوبان ده بقى هيبقى طارد ولا مص؟ ده اهم سؤال حضرتك لازم تساله. انا من شويه قلت لك تحولات الماده، قلت لك على حسب. يعني مثلا لو هو انصهار، فالانصهار اي انصهار هيحصل ايه؟ اي انصهار هيبقى ماس. ليه؟ لان هو عشان يحصل بيكتسب فماس. في انصهار هيبقى طارد؟ لا، مفيش انصهار طارد. طب مثلا تكثف، اي تكثف هو بيفقد طاقه فهيبقى طارد. هنا بقى الذوبان قال لك لا، الذوبان مختلف شويه. يساحب ذوبان اي ماده في ماده اخرى فقد او امتصاص. يعني ايه يا مستر؟ يعني عمليه الذوبان دي هي عمليه مصه ولا عمليه طارده؟ قال لك لا، هي ممكن تكون عمليه طارده وممكن تكون عمليه مصه، لان الذوبان ممكن يؤدي لفقد او امتصاص طاقه حراريه من الوسط المحيط. وقال لك ان التغير الحراري المصاحب لعمليه الذوبان بنسميه بحراره الذوبان. يعني ايه يا مستر؟ يعني انا دلوقتي جبت ماده دوبتها، حصل عمليه مصه للحراره. يعني ايه عمليه مصه للحراره؟ يعني بدات تمتص طاقه حراريه فدرجه الحراره قلت. فهي مثلا ولنفترض كانت درجه حراره 50. تمام؟ طب لما حصل العمليه المصه دي بعد ما انا عملت ذوبان وبدات درجه الحراره تقل، فدرجه الحراره بقت كام؟ بقت 40. في بقى حراره اسمها حراره الذوبان. ايه هي حراره الذوبان؟ قال لك دي كميه الحراره الممتصه او المنطلقه عند ذوبان كميه معينه من المذاب. يعني ايه؟ يعني كميه الحراره الفرق اللي ما بين الاثنين دول اللي هو من 50 ل 40 اللي هو 10 يعني درجه مئويه، ده بسميه ايه؟ قال لك ده بسميه حراره الذوبان، اللي هو التغير الحراري اللي حصل عندي، اللي هي كميه الحراره اللي حصل اللي هي امتصت او انطلقت، دي بسميناها ايه؟ دي سميناها حراره الذوبان. طب يا مستر ادينا مثال تاني، ادي مثال تاني لحضرتك. يعني مثلا لو انا قلت لك دلوقتي عندي مثلا كانت درجه الحراره 50، فانا دوبت ماده، الماده دي هتخلي العمليه اللي عندي طرد الحراره، فخلت درجه الحراره بقت 65. تمام؟ فدرجه الحراره زادت. طب انا دلوقتي عاوز اعرف حراره الذوبان هتبقى كام؟ حراره الذوبان اللي هي كميه الحراره الممتصه او المنطلقه، هي هنا طلعت كميه حراره قد ايه؟ بمقدار 15 درجه مئويه، صح؟ يعني درجه الحراره زادت 15 درجه. فحراره الذوبان هي كميه الحراره دي، الفرق اللي ما بين درجتين الحراره اللي هي الابتدائيه والنهائيه. اتفقنا كده؟ فحراره الذوبان بقى لو هنحط لها تعريف يقول لك هي كميه الحراره الممتصه او المنطلقه عند ذوبان كميه معينه من المذاب في حجم معلوم من الايه؟ من المذيب. يبقى تاني، يبقى دي كميه الحراره الممتصه او المنطلقه. تاني، كميه الحراره الممتصه او المنطلقه عند ذوبان. لما اجي اعمل عمليه ذوبان، ما هي هتمتص او هتنطلق امتى؟ لما تحصل عندي عمليه ذوبان. يبقى هي كميه الحراره الممتصه او المنطلقه امتى؟ عند ذوبان كميه معينه من المذاب في حجم معين او في حجم معلوم من المذيب. يبقى تاني معلش، حراره الذوبان كميه الحراره الممتصه او المنطلقه، سواء كميه الحراره اللي الماده اللي عندي امتصتها او طلعتها عند ذوبان كميه معينه من ايه بقى؟ خد بالك هي لحد هنا سهله، كميه الحراره الممتصه او المنطلقه عند ذوبان لما انا بدوب كميه معينه من المذاب اللي هي الماده اللي انا هدوبها دلوقتي في حجم معلوم من المذيب اللي هو الميه. يبقى عند ذوبان كميه معينه من المذاب في حجم معلوم من المذيب لتكوين ايه؟ قال لك لتكوين محلول. اتفقنا كده؟ طب انا زي ما قلت لكم الذوبان ممكن يبقى ايه او ايه؟ ممكن يكون يعمل لي ذوبان طارد او ذوبان ماس، ملوش حاجه معينه. اول حاجه هنتكلم عليها النهارده ان شاء الله هي الذوبان الطارد. هو عمل لي الاول مقارنه، هو ما مشيهاش الصراحه، هو عندنا في المذكره هنا ما اشتغلش ده لوحده وده لوحده، فهيتكلم على الذوبان الطارد والماس الاثنين مع بعض. بس خلينا انا الاول، انا عاوز اكلمك على الذوبان الطارد لوحده وبعد كده نتكلم على الذوبان الماس لوحده. فاول حاجه زي ما قلت لكم هنتكلم عليها هي الذوبان الطارد للحراره.
التجربه بتاعتنا هنجيب فيها ايه الاول عشان نبقى عارفين كده التجربه بتاعتنا هتمشي ازاي. في التجربه بتاعتنا هنجيب الاول كوب من ماده البوليستيرين، فاكرينها اللي احنا كنا واخدينها السنه اللي فاتت، الترم اللي فات. هنجيب كوبين من ماده البوليستيرين، تمام. هنبدا نحط الاول كوبايه، وبعد كده نحط الكوبايه دي في كوبايه ثانيه. طب ليه يا مستر كوبايتين؟ ممكن كوبايتين 3 4. طب ليه برضه؟ ليه بزود ما يعملها في كوبايه واحده وخلاص؟ اقول لك انا اول حاجه لازم ابقى عارفها، انا بجيب عدد معين من الكوبايات، لان التجربه دي انا بعين بيها ايه؟ التجربه دي انا بعين بيها حراره الذوبان، يعني عاوز اشوف درجه الحراره هتتغير قد ايه؟ هل هتزيد؟ هل هتقل؟ طب ماشي، ما اعمل التجربه عادي. لا، هقول بقى لحضرتك حاجه دلوقتي. ولنفترض ان احنا جينا نعمل التجربه دي، فالتجربه دي كانت ذوبان ماس، تمام. فدرجه الحراره قلت عند حضرتك ولنفترض درجه مئويه، وحضرتك ماسك الكوبايه في ايدك، فانت جسمك بيطلع ايه؟ انت جسمك عمال بيطلع حراره. فانا ماسك الكوبايه في ايدي وحاطط الترمومتر وعملت التجربه وانا ماسك الكوبايه. اول ما انا حطيت الماده بتاعتي ورحت مقلب، فالمفروض ان درجه الحراره قلت درجه حراره مئويه. طب انا ماسك الكوبايه بايدي، فالمفروض السائل هيعمل ايه؟ هيبدا ان هو يكتسب حراره منين؟ من ايدي، صح؟ فهيبدا بدل ما كانت درجه حرارته مثلا 20، فلما تقل تبقى 19، لا ده انا اجي ابص على الترمومتر الاقي درجه الحراره ما اتغيرتش. طب ليه؟ لان درجه الحراره لما قلت عن درجه حراره الغرفه، حضرتك ماسك الكوبايه بايدك، فالمفروض الكوبايه هتعمل ايه؟ هتبدا ان هي تكتسب طاقه حراريه منين؟ من ايدك. فمعنى كده ايه؟ ان التجربه اللي انت عملتها كلها تجربه فاشله، لان اللي فقده تم اكتسابه تاني. فانا بعمل ايه بقى عشان احل كل الموضوع ده؟ لان ممكن برضو نكمل المثال بتاعنا، انا ممكن اعمل التجربه بتاعتي في مكان درجه الحراره مثلا فيه عاليه، فيجي مثلا المفروض التجربه دي تبقى تجربه مصه، وانا حاطط الكوبايات اصلا بعيد عن ايدي. بس برضو لما جيت اعمل التجربه لقيت ان درجه الحراره ما اتغيرتش. ليه؟ لان المفروض الوسط المحيط درجه الحراره فيه مرتفعه، فمجرد ما درجه الحراره ما قلت زادت تاني، فبرضو التجربه بالنسبه لي كده مش مناسبه. طب بنعمل ايه بقى عشان نحل المشكله دي؟ بنبدا ان احنا نحط عدد من اكواب البوليسترين. ليه بقى؟ لان الكوبايات دي بتعزل النظام بتاعي اللي انا بعمل فيه التجربه عن الوسط المحيط. انا لما احط كوبايتين او 3، زي مثلا حضرتك لما تروح تشتري اي مشروب تيك اواي من اي مثلا كافيه، اي مكان على الطريق، فجيت ادالك الحاجه مثلا في كوبايه، تيجي تمسك الحاجه وهي في كوبايه واحده كرتون، ساعات تحس الحاجه تبقى سخنه جدا، فتيجي تطلب من الراجل ايه؟ تقول له معلش يا عم انا عاوز كوبايه ثانيه، فيقوم مديك كوبايه ثانيه، حط الكوبايتين في بعض، تيجي تمسك المشروب بتاعك تلاقي درجه الحراره بقت ايه؟ بقت اقل. طب ليه؟ لان حضرتك لما حطيت الكوبايه بتاعتك في كوبايه ثانيه فانت زودت العزل، فلما جيت تمسك الكوبايه بدات تحس ان درجه الحراره قلت شويه، ما بقتش تحس ان الكوبايه سخنه زي الاول. ده بالظبط اللي احنا بنعمله، ان احنا بنزود عدد الاكواب عشان لما حضرتك تيجي تمسك كوبايه او لما نيجي نعمل التجربه يبقى الوسط بتاعي او النظام بتاعي معزول تماما عن الوسط المحيط، ما يبقاش فيه اي حاجه بتاثر على درجه الحراره النهائيه اللي انا هحصل عليها. متفقين كده؟ يبقى اول حاجه كده انا هجيب عدد معين من الاكواب البوليستيرين على حسب التجربه بتاعتي، وهجيب غطاء وترمومتر وميه. دي كده بالنسبه لي لو احنا هناخدها من حيث المتغير المستقل والضابط، الحاجات اللي انا قلتها دي كلها بالنسبه لي تعتبر متغير ضابط، لان الحاجات دي ثابته معايا في التجربتين، عدد الاكواب، الميه، الغطاء، الترمومتر، كل دي متغير ضابط. صعب الكلام ده؟ طب تعالوا بقى نشوف احنا هنعمل ايه في التجربه. اول جزء من التجربه انا هجيب 4 جرام من ماده هيدروكسيد الصوديوم الصلب، ولازم ناخد بالنا من حاله الماده، وحاطط لك اس اهو 4 جرام من هيدروكسيد الصوديوم الصلب. هجيبهم واضيفهم ل 100 جرام من الميه. درجه الحراره الابتدائيه داخل الكوبين متداخلين من البوليسترين مع التقليب. طب انا دلوقتي هجيب 4 جرام واحطهم في 100 جرام من الميه، وانا هبقى محدد درجه الحراره الابتدائيه، يعني انا هبقى قايسها، انا هبقى قايس درجه الحراره الابتدائيه، ولنفترض مثلا ان هي 25. تمام؟ واحط بقى طبعا الميه احطها جوه كوبين من البوليسترين جوه بعض، واقلب. اول ما احط بقى ال 4 جرام من هيدروكسيد الصوديوم هبدا ان انا اقلب. تمام؟ طب بعد ما اقلب هلاقي إيه اللي هيحصل؟ قال لك هتلاحظ ان درجه الحراره النهائيه هتبدا ان هي ايه؟ تزيد. يعني ايه؟ هلاحظ ارتفاع درجه الحراره النهائيه، يعني بدل ما تبقى 25 هتبقى كام؟ هتبقى 30. ايه ده ازاي يا مستر؟ لا مفيش ازاي، ما احنا لسه قايلين مثال اهو زي مسحوق الغسيل، قلت لحضرتك هات شويه برسيل، هات شويه اوكسي وحطهم على ايدك وحط عليهم شويه ميه، هتلاقي ايدك بتعمل ايه؟ هتلاقي ايدك بتسخن، هتبدا تحس بسخونه في ايدك. ما انا لسه قايل لحضرتك ايه؟ قلت لك ان انت لما تيجي تجيب شويه مسحوق غسيل تحطه على ايدك، قلنا برسيل اوكسي اي حاجه، وتيجي تحطها على ايدك، مجرد ما تحط عليها ميه هتلاقي درجه الحراره ايه؟ هتزيد، لان ده ذوبان ايه؟ ده ذوبان طارد للحراره. فنفس الموضوع هنا، انا مجرد ما احط ال 4 جرام من هيدروكسيد الصوديوم ده هلاقي ايه اللي هيحصل؟ هتلاقي ان درجه الحراره بدات ان هي تزيد. ليه؟ لان انا الماده دي لما هتدوب في الميه هتبدا تعمل لي ذوبان
الذوبان ده يعتبر ذوبان ايه؟ ذوبان طارد للحراره، فهلاحظ ان درجه الحراره النهائيه اكبر من درجه الحراره الابتدائيه. طب ده بالنسبه لاول جزء من التجربه. تعالوا بقى تاني جزء من التجربه، هو هنا بس حابب يوضح لك حاجه، يقول لك ان النظام بتاعي هو مين؟ هو المحلول، لكن الوسط المحيط هو الترمومتر والكوبايه والهواء الداخلي، كل الحاجات دي تعتبر بالنسبه لي وسط محيط. حد طبعا اتلخبط دلوقتي ما بين اللي انا قلته من شويه وما بين الجزئيه دي، يقول لي مستر انت مش قلت ان الحاجات دي كلها زي بعض؟ قلت لك قلت لك دي حاجه اسمها متغيرات، ماليش دعوه بالنظام والوسط المحيط. انا قلت لك المتغيرات اللي عندي في التجربه اللي هو ايه المتغير المستقل وايه المتغير الضابط. قلت لك المتغير الضابط هو الترمومتر والغطا والكوبايه والميه، كل دي متغير ضابط. يعني ايه متغير ضابط؟ يعني حاجه ثابته في التجربه. طب مستر معلش هو ايه المتغير المستقل؟ الماده، انا هنا هحط ماده وهنا هحط ماده، فده كده متغير مستقل. طب ايه المتغير التابع؟ درجه الحراره. مش درجه الحراره اتغيرت، بدات ان هي هنا هتزيد وهنا هشوف هيحصل ايه، فدي كده تعتبر متغير تابع. ده بالنسبه للمتغيرات. طب بالنسبه للنظام لا، كل حاجه جوه الكوبايه، الحاجات اللي في التجربه دي اللي هي المحلول بتاعي المذيب والمذاب اللي هي الميه، والحاجه اللي انا احطها فيها اسمها نظام. الوسط المحيط اللي هو الترمومتر والكوبايه والهواء اللي جوه الكوبايه، كل ده اسمه ايه؟ وسط محيط. تعالوا بقى الجزء الثاني من التجربه. هجيب 8 جرام من نترات الامونيوم، ماده كده اسمها نترات الامونيوم NH4NO3. هجيب 8 جرام منها واحطها ل 100 مللي من الميه. درجه حرارته الابتدائيه كام؟ درجه حرارته الابتدائيه هنفترض ان هي T1، يعني هنفترض ان هي 25. تمام؟ داخل كوبين متداخلين من البوليسترين العازل للحراره، يعني هعمل نفس التجربه بالظبط برفق مع التقليب. هلاقي ايه اللي هيحصل؟ قال لك هتلاحظ بعد 15 ثانيه مع التقليب هتلاقي ان درجه الحراره هتبدا ان هي تقل. طب بدل ما كانت 25 هتبقى كام يعني يا مستر؟ هتبقى حوالي 20 درجه مئويه. يعني هلاحظ ايه؟ هلاحظ ان درجه الحراره النهائيه اللي هي T2 اقل من درجه الحراره الابتدائيه. طب ليه بقى؟ لان ده يعتبر بالنسبه لي ذوبان ايه بقى المره دي؟ ده ذوبان ماوس. يبقى انا عندي كده برضو اخد بالي من حاجه، انا كده عندي مادتين، دول اول مادتين حضرتك هتاخدهم معايا دلوقتي، وهتلاقي امثله كتير هناخدهم كمان شويه. اول مادتين هم مين ومين؟ هيدروكسيد الصوديوم ونترات الامونيوم. هيدروكسيد الصوديوم ده ماده ايه؟ ده ماده لما بتذوب بتعمل ذوبان طارد للحراره، بترفع درجه الحراره. لكن نترات الامونيوم دي ماده مصه، يعني بتعمل ذوبان ايه؟ ذوبان ماص للحراره. اتفقنا كده؟ يبقى ده كده بالنسبه للملاحظه بتاعتي. يبقى انا عندي هنا ذوبان هيدروكسيد الصوديوم بعتبره ذوبان طارد للحراره، ان درجه الحراره هتبدا تزيد. لكن ذوبان نترات الامونيوم ده يعتبر ذوبان ماص للحراره. قال لك الذوبان الطارد للحراره هو تغير فيزيائي. احنا قلنا الذوبان تغير فيزيائي مصحوب بانطلاق ايه؟ طاقه حراريه الى الوسط المحيط عند ذوبان ماده في الماء. يبقى تاني، يبقى الذوبان الطارد للحراره هو تغير فيزيائي، هو تغير فيزيائي. طب تغير فيزيائي ماله؟ مصحوب بانطلاق طاقه حراريه الى الوسط المحيط، وبس كده. متفقين؟ نعيد تاني. يبقى الذوبان الطارد للحراره هو عباره عن ايه؟ عباره عن تغير فيزيائي مصحوب بانطلاق طاقه حراريه، تغير فيزيائي مصحوب بانطلاق طاقه حراريه الى الوسط المحيط. طب الذوبان الماس يقول لك هو برضه تغير فيزيائي بس مصحوب بايه؟ مصحوب بامتصاص طاقه حراريه. يبقى هو تغير فيزيائي مصحوب بامتصاص طاقه حراريه من الوسط المحيط عند ذوبان ماده في الايه؟ في الماء. يبقى الذوبان الطارد تغير فيزيائي بيكون مصحوب بان هو بيطلق طاقه حراريه، لكن الذوبان الماس تغير فيزيائي مصحوب بامتصاص طاقه حراريه. تعالوا بقى نشوف شويه امثله على المواد اللي عندنا. للاسف الامثله عندنا كتير بس هنحاول ان احنا نحفظهم دلوقتي مع بعض. اول ماده عندي والاشهر اللي هي هيدروكسيد الصوديوم اللي احنا خدناها في المثال. ماده ثانيه برضو طارده للحراره كربونات الصوديوم. يبقى انا عندي كده هيدروكسيد الصوديوم كربونات صوديوم، الاثنين فيهم صوديوم. تمام؟ وبعديهم كلوريد الكالسيوم. يبقى هيدروكسيد الصوديوم كربونات صوديوم كلوريد كالسيوم. تعالوا الناحيه الثانيه، المواد المصه للحراره هتلاقي عندك نترات الامونيوم، وزي ما كان في كربونات صوديوم طارد فبيكربونات الصوديوم ماس، يبقى كربونات الصوديوم طارد بيكربونات الصوديوم ماس للحراره. وعندك كبريتات البوتاسيوم، وهتلاقوا المواد كلها مختلفه عن بعض، يعني هنا كالسيوم هنا بوتاسيوم هنا كربونات هنا بيكربونات، ومعانا نترات الامونيوم دي الماده الاساسيه. طب ايه الثلاث مواد اللي تحت دول؟ الثلاث مواد دول هتلاقيهم ثابتين عندك في الاثنين، يعني حضرتك لما تحفظهم هتلاقيهم ثابتين عندك. والثلاث مواد دول اصلا احنا هناخد كل واحده منهم في تجربه لوحديها، يعني كده كده الثلاث مواد دول حضرتك محتاج تحفظهم من التجارب بتاعتهم. اول تجربه وهي اول ماده هي كبريتات النحاس، وهنعرف يعني ايه غير متهدرته دي او لا مائيه، هنعرف كل الكلام ده دلوقتي. اول ماده هي كبريتات النحاس. بصوا يا جماعه، الثلاث مواد طول ما هي ماده لا مائيه، وهنعرف ليه، طول ما هي ماده لا مائيه فهي تعتبر ايه؟ لما تدوب هتعمل ذوبان طارد. فكبريتات النحاس كلوريد الكوبالت كلوريد الليثيوم
دي كلها مواد ايه؟ دي كلها مواد طارده للحراره. يبقى تاني كبريتات النحاس، كلوريد الكوبالت، كلوريد الليثيوم، طول ما هي لا مائيه او غير متهدرته يبقى دي مواد ايه؟ طارده للحراره. طب بالنسبه لكبريتات النحاس برضو كلوريد الكوبالت وكلوريد الليثيوم، بس لو قال لي بقى متهدرت او مائي، لو قال لي متهدرت او مائي فدي كده هتبقى مواد مصه للحراره. يبقى المواد الغير متهدرته او اللامائيه طارده للحراره يعني بتسخن، لكن المواد المتهدرته او المائيه بتكون مصه للحراره. يعني ايه مصه للحراره؟ يعني بتخلي درجه الحراره اللي عندي يحصل لها ايه؟ تقل. بدأ هنا يقول لي برضو معلومه، والمعلومه دي ممكن تيجي لحضرتك، يقول لك ماذا يمكن او ماذا يجب ان نفعل او ماذا يحدث ان يمكن زياده العزل الحراري عند اجراء ايه؟ عند اجراء مثل هذه التجارب بزياده عدد اكواب البوليسترين المستخدمه. فيجي يسالني سؤال ماذا يحدث؟ يقول لك ماذا يحدث عند زياده عدد اكواب البوليسترين المستخدمه في تجارب الذوبان المص او تجارب الذوبان الطارد للحراره. ايه اللي هيحصل لما ازود عدد الاكواب؟ يبقى اقول له ان هيزداد ايه؟ هيمكن زياده العزل الحراري. اتفقنا كده؟ نخش بقى نفهم معنى كلمه متهدرت وغير متهدرت، يعني ايه مواد متهدرته ويعني ايه مواد غير متهدرته. فقال لك ان بترتبط جزيئات بعض المواد بعدد محدد من جزيئات الماء، وده على فكره تعريف المواد المتهدرته هو ارتباط جزيئات بعض المواد بعدد من جزيئات الماء في عمليه طارده للحراره، وتعرف مثل هذه المواد بالمواد الايه؟ المتهدرته. يعني ايه مستر؟ معلش فهمني كده، فهمك واحده واحده. انا عندي بعض المواد زي مثلا كبريتات النحاس، كلوريد الكوبالت، كلوريد الليثيوم اللي احنا قلناهم فوق. المواد دي لما بتيجي تتصنع او لما بتيجي تبقى موجوده في الطبيعه بتكون موجوده جافه ما فيهاش اي نقطه ميه. طب المواد دي اول ما بتتعرض لبخار الماء او اول ما بتطلع كده في الوسط المحيط يبقى في حواليها بخار ماء، بتبدا تعمل ايه؟ تبدا المواد دي تتهدرت. يعني ايه تتهدرت؟ يعني تبدا ان هي تمتص الميه، تاخد الميه اللي موجوده حواليها وتبدا ان هي تاخدها وترتبط بيها. يعني بتدوب مستر في الميه؟ لا، هي ما بتدوبش، هي يا دوبك بتجمع حواليها جزيئات ميه. يعني كل جزيء من الماده دي بيبدا يجمع حواليه عدد معين من جزيئات الماء، فبقول عليه ايه؟ بقول عليه ان هو بقى متهدرت. طب مستر لما بيتجمعوا يعني بيعملوا ما بينهم تفاعل كيميائي؟ لا، ما هو دي بقى الفكره، ان هو لما الميه بتقرب او بيرتبط بالميه ما بيعملش اي تفاعل كيميائي. عشان كده بيقولوا عليها مواد متهدرته. هي عباره عن جزيء من ماده مثلا زي كبريتات النحاس لكن حواليها ايه؟ حواليها عدد معين من جزيئات الماء. طب هو عشان يرتبط ويسحب جزيئات الميه دي ليه؟ بيعمل ايه؟ بيعمل عمليه طارده للحراره. اول ما بياخد جزيئات الميه يسحبها من الطبيعه بتبدا درجه الحراره تعمل ايه؟ تبدا درجه الحراره تزيد. اتفقنا كده؟ يبقى كبريتات النحاس، كلوريد الليثيوم، كلوريد الكوبالت، وهو غير متهدرت هو معهوش ميه، لكن اول ما ترتبط جزيئات من المواد دي بعدد معين من جزيئات الماء فابدا اقول عليها ان هي ايه؟ ان هي مواد متهدرته. طب يا مستر ده معناه ذوبان؟ لا، انا قلت لك ده مش ذوبان، هي بتجيبها بس من الوسط المحيط بيها. طب لو انا عاوز انزع الميه او انزع جزيئات الماء من المواد دي، قال لك بيتم نزعها بالتسخين في عمليه مصه للحراره لتصبح جزيئات غير متهدرته. ليه يا مستر مصه؟ ما هو منطقيا انا دلوقتي عاوز اشيل منها ميه، فهعمل فيها ايه؟ هسخنها. طب ما هي الميه دي هم يعملوا فيها ايه؟ هم هيستخدموا الميه دي، هيكتسبوا صح؟ هيكتسبوا طاقه عشان تبدا الميه اللي فيها تتبخر. فمعنى كده ان انا هسخنها فهي هتمص حراره فبتعمل لي عمليه ايه؟ مص. عشان كده قلت لك كل المواد المتهدرته، كل المواد المتهدرته اللي فيها ميه لما بتذوب بتعمل ايه؟ بتعمل تفاعل ماس، بتخلي درجه حراره تقل. لكن الغير متهدرته بتعمل تفاعل طارد. صعب الكلام ده؟ طب ده لحد دلوقتي تمام. بس خدوا بالكم من نقطه مهمه، ان انا عشان اشيل الميه مش بيكون بتسخين بدرجات حراره عاليه، يعني ما اجيبهمش مثلا واحطهم في اناء واحطهم على النار، لا، بتكون تسخين على درجات حراره منخفضه جدا. وهقول لكم تجربه دلوقتي، دي معلومه زياده لحضراتكم يعني ان شاء الله ممكن تاخدوها في سنه ثالثه باذن الله. هنعرف الفرق ما بين التسخين اللي في درجه حراره عاليه والتسخين اللي في درجه حراره منخفضه. بس هنقول حته مهمه هنا وبعد كده هقولها لكم كامله يعني. اتفقنا؟ طب يبقى معنى كده ان انا لو عندي ماده متهدرته فلنفترض مثلا كبريتات النحاس، كلوريد الليثيوم، كلوريد الكوبالت، عاوز اخليها غير متهدرته، مش عاوز يبقى فيها ميه، اعمل فيها ايه؟ اسخنها. بس زي ما قلت لكم اعمل تسخين ايه؟ اعمل تسخين بدرجه حراره منخفضه. دي بتكون عمليه ايه؟ عمليه مصه للحراره. طب لو عاوز ارجعها بدل ما كانت غير متهدرته عاوز ارجعها تاني متهدرته، اعمل ايه؟ قال لك عن طريق اضافه قطرات ماء، يا اما انا اسيبها في الطبيعه يا اما انا ازود لها نقط ميه، نقط بسيطه جدا من الماء، قطرات ماء قليله جدا، فتبدا ان هي تتحول بدل ما هي كانت ماده غير متهدرته تتحول تبقى ماده متهدرته. طب والعمليه دي تبقى عمليه ايه؟ قال لك دي بتكون عمليه طارده للحراره. يعني ايه طارده للحراره؟ يعني بتخلي درجه الحراره بتاعتي تزيد. يعني لو حضرتك جيت مسكت كده شويه كبريتات النحاس على ايدك وحطيت عليهم نقط الميه عشان تحولهم بدل ما يبقى غير متهدرت لمتهدرت هتلاقي ان درجه الحراره بتزيد. اتفقنا كده؟ طب يا مستر معلش، هو انا لو عاوز احولهم العكس، ما انا زي ما قلت لك لو عاوز تعملهم العكس
من ماده متهدرته لغير متهدرته هتبدا ان انت تسخن، فهتبدا انها تمتص الحراره، فتبدا تتحول من ماده متهدرته لماده غير متهدرته. طب دلوقتي يا مستر قول لنا بقى الحته اللي انت كنت بتقول عاوز تقولها لنا دي، هقولها لكم دلوقتي. قال لك كبريتات النحاس غير متهدرته اللي هي لا مائيه بتتحول لكبريتات نحاس مائيه، والعكس. ازاي؟ قلت لكم ان انا لو هحولها من غير متهدرته لمتهدرته عن طريق اضافه ايه؟ ميه. فكبريتات النحاس غير المتهدرته بيكون لونها ابيض، تمام؟ اول ما اضيف عليها قطرات ماء بيتحول لونها للون الايه؟ الازرق، تتحول لكبريتات النحاس المتهدرته اللي هي الزرقاء. وجزيء واحد من كبريتات النحاس بيرتبط ب5 جزيئات ميه. طب لو انا عاوز اعمل العكس، عاوز ارجعها تاني بدل ما هي متهدرته ارجعها تاني لغير متهدرته، يتحول لونها او اسف ابدا ان انا اسخنها ويتحول لونها من اللون الازرق للون الابيض. اقول لكم بقى معلومه ان شاء الله تبقوا تدرسوها السنه الجايه. كبريتات النحاس اللي هي الزرقاء دي لو انا جبتها وبدات ان انا اسخنها على درجه حراره قليله جدا، في البدايه فعلا هتلاقي لونها هيبدا يتحول للون الابيض. ليه بقى؟ لان هي اتحولت بدل ما كانت كبريتات نحاس مائيه هتبقى كبريتات نحاس لا مائيه. طب لو انا فضلت اسخن يا مستر ايه اللي هيحصل؟ مش هتتحرق؟ الله ينور عليك. بس دي بقى ما بقولش عليها احتراق، لان هي بيحصل لها حاجه ثانيه ان شاء الله تبقوا تاخدوها في ثالثه زي ما قلت لكم. اسمها ايه؟ اسمها تفاعل انحلال حراري. يعني ايه انحلال حراري؟ يعني الماده اللي هي اسمها كبريتات النحاس دي لما انا هفضل اسخن فيها هيبدا يتحول لونها للون الاسود. طب ماشي يا مستر ما اتحرقت اهي؟ لا هي ما اتحرقتش، هي لما تحول لونها للون الاسود اتحولت بدل ما هي كانت كبريتات النحاس هتتحول لماده ثانيه اسمها اكسيد النحاس، وهيبدا يطلع منها غاز. الغاز ده اسمه ثالث اكسيد الكبريت، لان هي مرتبط معاها مجموعه كبريتات، فهيبدا الكبريت ده هيبدا يطلع في صوره غاز. طب ده مستر بيحصل امتى؟ قال لك ده بيحصل بس لما اسخن ايه؟ على درجات حراره عاليه. يبقى انا اخد بالي لو انا معايا الماده دي وعاوز احولها على طول لكبريتات نحاس عاديه، لا كبريتات نحاس بس، يبقى هسخنها بس في درجه حراره او تسخين بدرجه حراره منخفضه. لكن لو انا عاوز احولها بقى واخليها تتحول لماده ثانيه اصلا جديده لازم اسخنها على درجه حراره اعلى، فتتحول بدل ما هي كبريتات نحاس بس تبقى اكسيد نحاس. دي ماده ثانيه مش علينا مالناش دعوه بيها، بس انا قلت اعرفها لحضرتك. يبقى كده كبريتات النحاس عندي ليها كام لون لحد دلوقتي؟ هم لونين بس، يا ازرق يا ابيض. الازرق لما تكون مائيه والابيض لما تكون لا مائيه. نيجي لماده ثانيه برضو اللي هي كلوريد الكوبالت. كلوريد الكوبالت برضو بتكون غير متهدرته، ممكن احولها لايه؟ لمتهدرته والعكس. طب عشان احولها من كلوريد كوبالت غير متهدرت يعني لا مائي لكلوريد كوبالت مائي اعمل ايه؟ قلت لك من غير ماء، من لا مائي لمائي عن طريق اضافه قطرات من الماء. طب لو عاوز احولها من كلوريد كوبالت مائيه لكلوريد كوبالت لا مائيه عن طريق ايه؟ التسخين. طب الاول كده لو انا عاوز احولها من كلوريد كوبالت غير متهدرت اعمل ايه؟ قلت اضيف قطرات ماء. طب هو لونه ايه اصلا يا مستر؟ قال لك كلوريد الكوبالت بيبقى لونه ازرق. ايه ده مستر زي ده؟ زي ده، بس ده متهدرت ده مش متهدرت. يبقى كلوريد الكوبالت غير متهدرت هو اللي لونه ازرق على عكس كبريتات النحاس. طب لما احط لها ميه هتتحول لكلوريد الكوبالت المتهدرت اللي هو كلوريد الكوبالت المائي، ويبقى لونه وردي، يتحول لونه للون الوردي. طب لو عاوز ارجعه تاني من اللون الوردي للون الازرق اسخنه، فانا اول ما اسخنه ابخر منه ميه فيتحول بدل ما هو كلوريد كوبالت مائي او متهدرت يرجع تاني يتحول لكلوريد كوبالت ايه؟ غير متهدرت عن طريق الايه؟ عن طريق التسخين. صعب الكلام ده؟ يبقى انا عندي كده لحد دلوقتي اخدت 4 الوان للمواد بتاعتي. اول حاجه كبريتات النحاس وهي عليها ميه لونها ازرق، وهي ما عليهاش ميه لونها ابيض، يبقى وهي مائيه زرقاء وهي لا مائيه بيضاء. طب نيجي لكلوريد الكوبالت وهو مائي لونه وردي، طب وهو لا مائي بيبقى لونه ازرق. متفقين كده؟ والمواد اللي فوق اللي احنا اتكلمنا عليها كل المواد دي زي ما قلنا دي مواد، في منها مواد لما بتدوب بتعمل تفاعل طارد او عمليه او ذوبان طارد، ومواد ثانيه بتعمل ذوبان ايه؟ ماس للحراره. على شويه احتياطات امان معمليه او شويه احتياطات لازم نعملها في المعمل، او لما نكون موجودين في المعمل لازم ان احنا ناخد بالنا منها. اللي هي ايه؟ تعالوا كده نمشي واحده واحده. اول حاجه بيقول لك لو انت عاوز تخفف حمض، هي دي معلومه كده زياده مالهاش علاقه يعني بالدرس بتاعنا، بس هي معلومه عمليه ولازم نذاكرها. يعني هي مش معلومه عامه او معلومه اسرائيليه، هي معلومه على حضرتك لازم تبقى عارفها. انا دلوقتي لو عندي شويه حمض، مش انتوا ساعات بتدرسوا عندكم يقول لك مثلا عندك حمض مركز او حمض مخفف، زي لما خدنا التفاعلات الكيميائيه الترم اللي فات يقول لك في عندنا احماض مركزه واحماض مخففه. كنت اقول لك مثلا المخفف ده اللي هو رمزه ايه؟ اللي هو كنت بحط على السهم دي اي ال. طب المركز كنت احط على السهم اللي هي كلمه كونك اللي هي سي او ان سي. تمام؟ فانا عندي احماض مركزه واحماض مخففه، ايه الفرق ما بين الاثنين؟ لا مفيش فرق ولا حاجه، هو نفس الحمض بس بتركيز مختلف. الحمض المخفف
ده بيكون نفس الحمض المركز بس احنا ضايفين له شويه ميه عشان نقلل التركيز بتاعه، عشان ممكن وهو بتركيز او التركيز بتاعه بيكون عالي بيعمل نتيجه او بيطلع لي نتيجه، ولما يكون التركيز بتاعه منخفض بيطلع لي نتيجه ثانيه خالص. وممكن اساسا تفاعلات كيميائيه تتعمل باحماض مركزه ولو جربت اعملها بحمض مخفف ما تتعملش. العكس، في برضو تفاعلات لو عملتها بحمض مخفف تتعمل، ولو عملتها برضو بحمض مركز ما تتعملش. يعني في تفاعلات ممكن تحتاج المخفف، وتفاعلات تحتاج المركز، وتفاعلات تحتاج الاثنين، وتفاعلات تديك نتيجه بالحمض المخفف، وتفاعلات تديك نتيجه بالحمض المركز. طب نعمل ايه بقى عشان يبقى عندنا الاثنين؟ الحمض المركز كده كده احنا اول ما بنصنع الاحماض بتبقى احماض مركزه. زي انا هديكم مثال مثلا زي حمض الخليج. حمض الخليج ده بنعمل منه مين؟ الخل. قلت لكم الخل ده هو حمض الخليج المخفف. طب الحمض نفسه، الحمض نفسه اول ما بيتصنع بيبقى حمض خليج عادي جدا، بيبقى حمض مركز. تمام؟ طب لو احنا بقى عاوزين نخففه نعمل فيه ايه؟ يعني مثلا ماما في البيت جت معاها قرت المنهج بتاع حضرتك قالت لك بس انا هبطل اشتري خل، انا اروح اشوف اي حد بيبيع ادوات كيميائيه واشتري منه شويه حمض خليج وانا اعمل الخل في البيت براحتي زي ما انا عايزه. لو احنا طبعا دي معلومه كهزار يعني اكيد ما ينفعش ان احنا نعمل حاجه زي كده في البيت. لو احنا بقى عاوزين نعمل الخل ده في البيت نعمل ايه؟ ان احنا هنجيب الحمض، تمام؟ وتبدا ان انت تنقط على الحمض ده شويه ميه. هل ده صح؟ قال لك لا، ده غلط جدا. يعني انا لما اجيب الحمض واحط عليه ميه مستر كده مش هيتخفف؟ لا كده مش هيتخفف، كده هيفرقع ويولع في البيت. امال نعمل ايه؟ يقول لك عند تخفيف الاحماض ينقط الحمض على جدران الاناء الموجود به ماء وليس العكس. يعني ايه؟ يعني لو انا عاوز اخفف حمض اشوف انا هحتاج قد ايه من الحمض ده، ولنفترض مثلا انا هحط 10 مللي من الحمض على 100 مللي ميه، اقوم جايب الحمض احطه في كوبايه واحط عليه ميه؟ لا. امال اعمل ايه؟ اجيب الحمض واجيب كوبايه الميه وابدا انقط الحمض نفسه هو اللي على الميه، ونقطه واحده واحده. طب انقطه ازاي؟ على الميه على طول؟ لا، تنقطه على الجدران الداخليه للاناء اللي فيه ميه. يعني تقوم ماسك الاناء بتاعك او الكوبايه بتاعتك بشكل مائل كده، طبعا هو العكس، تمسك الاناء اللي فيه ميه وتبدا ان انت تحط الحمض جواه، تمام؟ وتحطه ازاي؟ تنقطه على الجدران الداخليه للكوبايه اللي فيها الميه، وواحده واحده لحد اما تخفف الحمض بتاعك بالكامل. طب ليه بنعمل كده؟ قال لك لان احنا عند اضافه الماء للحمض المركز تنطلق كميه كبيره من الطاقه الحراريه، بتؤدي الى ايه؟ قال لك بتؤدي الى غليان فوري عنيف للماء. يعني انا اول ما احط الميه على الحمض مره واحده بيبدا يطلع منها كميه حراره كبيره جدا. الميه دي بتؤدي لغليان الميه بسرعه جدا، او اضافه الميه بتطلع حراره بتؤدي لغليان فوري عنيف للماء، وتتاثر رذاذ الحمض خارج الاناء، تبدا انها تتناثر خارج الاناء اثناء التفاعل. وده طبعا هيؤدي لحدوث اضرار بالغه. بينما اضافه الحمض تدريجيا للميه ده بيخلي الميه بتمتص الحراره المنطلقه دون حدوث ايه؟ اضرار. يعني ايه يا مستر؟ يعني لو حضرتك حطيت الميه هي اللي على الحمض، فطبعا الميه على الحمض بتبقى انت طبعا بتحطها واحده واحده، فالميه مع الحمض بيبدا يطلع حراره عاليه جدا. وطبعا الحمض كده كده هو ما صدق ان انت حطيت له ميه، فبيبدا يزود درجه الحراره، فممكن الحراره دي تبدا تخلي الميه تغلي، فالميه لما تغلي تبدا تخلي الحمض ينتشر في كل مكان، فممكن ان هو يعمل اضرار بالغه للانسان. زي حمض الكبريتيك، ما حمض الكبريتيك ده هو ميه النار. تخيل ان انت تعمل التجربه دي مع حمض الكبريتيك، فمره واحده يبدا ان هو يفرقع ويبدا ان هو يطلع الرذاذ بتاعه، فيجي مثلا على ايد حد او يجي ان هو يخبط في وش حد، طبعا دي حادثه مش هتتصلح اصلا. طب نعمل ايه عشان نحل الموضوع ده؟ بنعمل العكس، بدل ما نحط الميه على الحمض لا نحط الحمض على الميه. طب وايه اللي هيتغير يا مستر؟ لما تحط الحمض على الميه هنا كميه الميه هي اللي كتير، فالميه بتعمل ايه؟ الميه لما تبقى كميتها كتير وانت تحط عليها الحمض بتقدر ان هي تمتص الحراره المنطلقه اثناء الحدوث. يعني اثناء حدوث التفاعل اي حراره هتطلع ممكن تخلي الميه تغلي، لا الميه عشان كميتها كبيره فبتبدا ان هي تمتص الطاقه دي فتقلل من الاضرار اللي ممكن تحصل. اتفقنا كده؟ وطبعا لازم لما نعمل التجربه دي برده ما ينفعش نعمل يعني مش عشان حطينا الحمض على الميه فبرده نقوم دالين الحمض، لا لازم نحطه بشكل تدريجي واحده واحده على الجدران الداخليه. ده كده بالنسبه للتجربه اللي احنا قلناها او اجراءات الامان اللي احنا المفروض نعملها في المعمل. نخش بقى بعد كده على العلاقه بين التغير الحراري المصاحب لعمليه الذوبان وكتله المذاب. يعني عاوزين نشوف ايه العلاقه ما بين التغير الحراري، هو في حاجه اسمها تغير حراري اللي هو زي حراره الذوبان كده، اللي هو مقدار التغير اللي هيحصل في درجه الحراره المصاحب لعمليه الذوبان وكتله المذاب. فقال لك الجدول اللي قدامي ده اللي احنا هنشوفه دلوقتي بيوضح مقدار التغير الحراري المصاحب لذوبان كتل مختلفه من ملح كلوريد الليثيوم الغير متهدرت. قلت لكم اي حاجه غير متهدرته يعني هتعمل لي تفاعل ايه؟ ايوه غير متهدرت، يعني هيعمل لي تفاعل طارد للحراره. اتفقنا؟ الحاجه الغير متهدرته هتطرد حراره وتخلي درجه الحراره تزيد. فقال لك احنا هنجيب ملح كلوريد الليثيوم الغير متهدرت وهنبدا ان احنا نعمل بيه تجربه بسيطه.
جبنا نفس المواد بتاعتنا، كوبايتين من البوليسترين، حطينا فيهم ميه، حطينا ترمومتر، حطينا غطا، وجربنا التجربه واحده واحده. اول مره حطينا 1 جرام من كلوريد الليثيوم، لقينا ايه اللي حصل؟ لقينا ان درجه الحراره زادت من 20، من 21 اتحولت بقت كام؟ بقت 25 ونص. تمام؟ طب لما جينا نقيس مقدار التغير، درجه الحراره يعني زادت قد ايه؟ لقينا ان مقدار التغير في درجه الحراره كان كام؟ كان 4 درجات ونص. تاني مره حطينا 2 جرام، جبنا نفس الميه على 21 درجه وحطينا 2 جرام، لقينا ان درجه الحراره زادت من 21 بقت 30 درجه مئويه. طب مقدار التغير بقى كام؟ بقى 9 درجات. تالت مره حطينا 3 جرام، لقينا ان درجه الحراره بدل ما كانت 21 بقت 34 ونص، زادت بمقدار 13 درجه ونص. رابع مره حطينا 4 جرام، لقينا ان درجه الحراره بقت 39، يعني زادت بمقدار 18 درجه سيليزيوس. يبقى معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا كل لما بزود كميه الماده المذابه، كل لما ازود الكميه اللي انا هدوبها في الميه بتاعتي، معنى كده ان هلاقي ان مقدار التغير بيحصل له ايه؟ بيزيد. طب يا مستر معلش انت قلت مقدار التغير صح؟ ينفع اقول ان انا كل لما ازود الماده المذابه كل لما درجه الحراره تزيد؟ لا، هيعملها لك غلط. وخد بالك من الالفاظ بالله عليك. انا كل لما ازود الماده المذابه كل لما هلاقي ان مقدار التغير اللي بيزيد. طب ليه ما اقولش يا مستر ان درجه الحراره هتزيد؟ لا، لو قلت درجه الحراره هتزيد ده غلط. ليه؟ لان ممكن التفاعل اللي اعمله او الذوبان اللي اعمله ممكن يكون ذوبان ماس. طب لو ذوبان ماس ما هي درجه الحراره هتقل. طب يبقى معنى كده ان انا لما اقول درجه الحراره هتزيد، لا ده غلط. امال ايه اللي هيزيد؟ مقدار التغير، سواء بقى كان درجه الحراره زادت او قلت. فالشكل اللي قدامي بيوضح العلاقه ما بين ايه؟ ما بين المقدار في مقدار التغير في درجه الحراره، مش بين درجه الحراره وكتله الملح المذاب. فهلاقي ان انا كل لما ازود الكتله كل لما مقدار التغير بيزيد. مقدار التغير مش درجه الحراره، ناخد بالنا الفرق ما بين الاثنين. وطبعا بيقول لك من الجدول والشكل هلاقي ان المتغير المستقل بتاعي، الحاجه اللي انا كنت بغيرها هي كتله كلوريد الباريوم، كلوريد الليثيوم. والمتغير التابع هو مقدار التغير في درجه الحراره، والمتغير الضابط هو حجم الماء. فيجي يسالني سؤال يقول لك علل ذوبان ملح كلوريد الليثيوم غير المتهدرج في الماء طارد للحراره. ليه يعتبر ده تفاعل طارد؟ لان هو يصاحبه ارتفاع في درجه حراره المحلول. يبقى اي حاجه طارده او اي حاجه لما يسالني عليها ليه تعتبر طارده؟ لان هي بيصاحبها ايه؟ بيصاحبها ارتفاع في درجه الحراره. طب ليه مصه؟ لان هي بيصاحبها ايه؟ انخفاض في درجه الحراره. يبقى الذوبان الطارد دايما اي حاجه طارده دايما هتلاقي فيها ارتفاع في درجه الحراره، واي حاجه مصه هتلاقي فيها ايه؟ انخفاض برده في ايه؟ في درجه الحراره. وقال لك كمان ان كميه الحراره المنطلقه او الممتصه نتيجه لعمليه الذوبان تتناسب ايه؟ تناسبا طرديا. ده بيزيد ده بيزيد. انا لسه قايل لكم من شويه اهو في الشكل البياني هلاقي العلاقه بينهم علاقه طرديه. كل لما ازود الكتله كل لما الاقي ان مقدار التغير اللي هي كميه يعني الحراره المنطلقه او الممتصه كل لما الاقي ان مقدار التغير بيزيد. وهو هنا بيقول لك اهو كلما زادت كتله ملح كلوريد الليثيوم غير المتهدرج، هنا حدد لك الماده بقى، زاد مقدار الارتفاع في درجه الحراره. بيقول لك هنا اهو مضاعفه كتله الماده المذابه مع ثبات حجم المذيب تؤدي لتغير درجه الحراره بمقدار ثابت كما يتضح بالجدول. من الجدول اللي قدامي. ليه؟ لان العلاقه بينهم علاقه ايه؟ طرديه. سؤال كمان بيقول لك الجدول المقابل يوضح مقدار التغير في درجه الحراره الناتجه عن ذوبان كتل مختلفه من ملح كبريتات البوتاسيوم في نفس الحجم من الماء. يعني الجدول اللي قدامي بيوريني كده مقدار التغير في درجه الحراره الناتجه عن ذوبان كتل مختلفه من ملح مين؟ كبريتات البوتاسيوم. كبريتات البوتاسيوم ده لو حد فاكر من الجدول ده من الاملاح اللي بتدي او بتعمل تفاعل ايه؟ بتعمل تفاعل ماس. فهو هنا بيوريك ده مقدار التغير في درجه الحراره في نفس حجم الميه. فانا لما حطيت 5 جرام من الملح لقينا ان مقدار التغير بقى كام؟ سالب 8 من 10، لان ملح كبريتات البوتاسيوم ده بيعمل ذوبان ماس فبالتالي درجه الحراره هتقل. فلما حطيت 5 جرام لقيت ان درجه الحراره او مقدار التغير بقى سالب 8 من 10. طب لما حطينا 10 جرام لقينا ان مقدار التغير بقى سالب 1.6 من 10. طب لما حطينا 15 جرام لقينا ان مقدار التغير سالب 2.4 من 10. فهو هنا بيسالني من الجدول اللي قدامي ده هل ذوبان ملح كبريتات البوتاسيوم في الماء ماس ام طارد للحراره؟ طبعا انا لسه قايلها لكم، قلت لكم ايه؟ هو ماس. طب يا مستر هو بيقول لي مع التفسير، ما انا قلت لك بعيدا عن الجدول. لو قال لك مع التفسير، لو قال لك ليه طارد؟ طارد عشان درجه الحراره بتزيد. طب ليه ماس؟ انا هقول له ماس. ليه مع التفسير؟ اقول له لانه بيصاحبه انخفاض في ايه؟ في درجه الحراره. يبقى لما يسالني على الذوبان ده ليه طارد اقول له لانه يصاحبه ارتفاع في درجه الحراره. طب لما يقول لي التفاعل ده ليه ماس اقول له لانه يصاحبه انخفاض في درجه الحراره. السؤال الثاني بيقول لك ماذا تستنتج من النتائج الموضحه بالجدول؟ ايه اللي هستنتجه؟ هستنتجه ان كلما زادت كتله ملح كبريتات البوتاسيوم زاد مقدار الايه؟ الانخفاض. كل لما بزود الكتله كل لما هلاقي ان الانخفاض في درجه الحراره بيقل او مقدار التغير في درجه الحراره بيزيد. صعب الكلام ده؟
طبعا هنا بيقول لك ذوبان ملح كبريتات البوتاسيوم مص، لان طبعا الانخفاض كان طالع النتيجه بالايه؟ او مقدار التغير كان بالسالب. في اي حاجه صعبه كده؟ نيجي بقى لاخر جزئيه عندنا في الدرس، وهي كمادات الضغط الفوريه البارده والساخنه. دي جزئيه كتطبيق حياتي، لان التطبيقات طبعا الحياتيه دي من اكتر الحاجات المهمه بالنسبه لكم، لان ده بيبقى اكتر سؤال اغلبكم بيسالوا. مستر ايوه بعد ما خدت كل الكلام ده وبعد ما خدت الدرس كله استفدت ايه؟ نبدا بقى هنا نعرف العلماء اصلا قدروا يستفيدوا ايه من اللي احنا قلناه ده. في عندنا حاجه اسمها كمادات الضغط الفوريه البارده والسخنه. دي كمادات اغلبها يعني ممكن تشوفها مثلا مع الناس اللي لو حد بيلعب كوره، لو مع الدكاتره اللي هم بتوع الاحمال، الناس اللي في الجيم، اللي هم الناس الرياضيين، يعني الناس اكتر اللي بيلعبوا رياضه اللي هم بيحتاجوا حاجات فوريه، اللي هو لازم حصل مثلا مشكله، حصلت له كدمه في دراعه، حصل له مثلا شد عضلي، حصل له حاجه، ولازم الحاجه دي يحط عليها كمادات حالا. فالكمادات دي بتكون موجوده معاهم. دي كمادات فوريه على طول، ممكن تبقى سخنه او ممكن تبقى بارده، على حسب طبعا ما انت شاريها، على حسب الماده اللي موجوده جواها. فالماده دي بنستخدمها ازاي؟ هو بيقول لك اول حاجه ترجها، وبعد كده تضغط عليها، وبعد كده طبعا تشوف هتستخدمها ازاي، وبعد كده ترميها خلاص، هي مالهاش اي اهميه ثانيه. فقال لك ان التركيب بتاع الكمادات دي بتستخدم مره واحده فقط، وهي عباره عن كيس مرن بداخله ماده كيميائيه وماء داخل كيس رقيق يتمزج بالضغط فيختلط المذاب بالماء ويحدث ذوبان ماس او طارد. يعني ايه؟ يعني الكمادات دي هي بتكون معموله لاستخدام واحد. عباره عن ايه؟ عباره عن كيس مرن، الكيس ده جواه ماده مذابه وماء داخل كيس رقيق، يعني هو فيه الماده بتاعتي، الماده اللي احنا هندوبها اللي احنا هنتكلم عليها دلوقتي كده كده، وجواه كمان كيس رقيق جدا. الكيس ده فيه ايه؟ فيه ميه. فبيقول لك ان الميه مجرد ان انت ما بتضغط على الكيس او مجرد ما بتضغط على الكماده بتاعتك، فبيبدا الكيس اللي فيه ميه ده يتقطع، فيبدا يعمل ايه؟ يبدا يدوب الملح اللي موجود حواليه. معلش فهمني تاني كده. يعني انا دلوقتي اهو ده كده الكيس بتاعي، فالكيس ده هو من جواه اصلا فيه الماده الملح بتاعي، وجوه الكيس ده فيه ايه؟ في كيس تاني جواه مين؟ جواه ميه. تمام؟ فانا اول ما بجيب الكيس ببدا ان انا ارجه واقوم ماسك الكيس واضغط عليه. اول ما اضغط عليه هلاقي ان الكيس اللي فيه ميه ده يحصل له ايه؟ هيتقطع. طب اول ما الكيس ده ما يتقطع هتبدا الميه تعمل ايه؟ هتبدا الميه تطلع وتختلط بمين؟ بالماده المذابه، ويبدا يذوب الماده دي. فاول ما تدوب تعمل لي حاجه من الاثنين، يا اما تعمل لي ذوبان مص يا اما ذوبان طارد. طب ده هيتحدد على حسب ايه؟ ده هيتحدد على حسب الماده المذابه، ما هو في الحالتين في ميه، بس على حسب لو الماده دي مثلا هتعمل ذوبان مص فهيعمل لي كمادات ايه؟ بارده. طب لو الماده دي هتعمل ذوبان طارد فيعمل لي كمادات ايه؟ هيعمل لي كمادات سخنه. فهنا مديك بقى المواد اللي ممكن تعمل لك كمادات سخنه او كمادات بارده. اول حاجه كمادات الضغط الفوريه الساخنه، دي بتتعمل بملح كبريتات المغنيسيوم طبعا، وده هنزوده على الجدول اللي كان معانا في الاول، اللي هو الجدول اللي اتكلمنا فيه على المواد اللي بتعمل ذوبان طارد. فكمادات الضغط الفوريه الساخنه الماده اللي احنا بندوبها هي ملح كبريتات المغنيسيوم. اول ما هتدوب هتعمل ايه؟ هتعمل لي ذوبان طارد للحراره، فبالتالي هتبدا ترفع درجه الحراره. طب الكمادات دي بتستخدم مع ايه؟ يقول لك ان بتستخدم كمادات الضغط الفوريه الساخنه لتخفيف الالام المرتبطه باجهاد العضلات. يعني لو حد مثلا عنده شد عضلي، عنده اجهاد في العضلات او اي حاجه زي كده، زي ما قلت لكم زي لعيبه الكوره مثلا في ماتشات معينه، تلاقي مره واحده مثلا الدكتور ينزل له، وبعد الدكتور ما ينزل له تلاقي اللاعب مثلا قاعد على جنبه وماسك كمادات وحاططها مثلا على رقبته، حاططها على ظهره، لان ساعات بيحصل اجهاد عضلي للعيبه في اوقات معينه، فلازم عشان يعالجوها بيبداوا يستخدموا الكمادات السخنه دي. طب الكمادات دي بتعمل ايه؟ قال لك هي بتعمل على توسيع الاوعيه الدمويه مما يزيد من تدفق الدم للمناطق المجهده فترتخي العضلات وتخف الالام. معلش وضح لنا شويه. طب يعني ايه بقى الكلام ده؟ طبعا احنا عارفين زي ما كنتوا واخدين كده الترم اللي فات والسنه اللي فاتت، لعيبه الكوره عموما زي ما كنا واخدينهم كمثال، اي بني ادم اصلا في جسم الانسان ايه اللي بيحصل؟ ان احنا عندنا اوعيه دمويه، الاوعيه الدمويه دي على طول عماله بتتحرك، وطول ما هي ما بتتحرك بتعمل ايه؟ هي عماله تنقل في دم. طب الدم ده محمل بايه؟ محمل بالاكسجين، وطبعا ده بيكون في الحياه الطبيعيه بتاعتنا. طب لعيبه الكوره ساعات بيجي عليهم اوقات يلعبوا ماتش بتاع، فتلاقي لعيب الكوره بيجروا بسرعه جدا، وساعات بيجي عليهم اوقات بيعملوا مجهود اكتر من اللي جسمهم ممكن ان هو اصلا يتحمله. يجي عليه وقت زي ما كنت ضارب لكم مثال، تلاقي اللاعب مره واحده يقوم ضارب سبرنت مره واحده. طب السبرنت اللي هو ضربه ده، مش السبرنت ده محتاج طاقه؟ طب الطاقه زي ما كنا واخدين بقى الترم اللي فات كده في عمليه التنفس الخلوي، الطاقه بتحتاج ايه؟ بتحتاج اكسجين. طب الاكسجين عشان يتنقل محتاج دم. فبالتالي ساعات اللعيبه مره واحده تلاقيهم بيجروا او بيعملوا مجهود وجسمهم ما بيلحقش ان هو يمدهم بكميه الدم وكميه الاكسجين اللي هم محتاجينه، فمره واحده يحصل ايه؟ يبدا يحصل لهم اجهاد عضلي.
طب عشان يحلوا الموضوع ده بسرعه بقى، طبعا هو لاعب، هو في ماتش، فهو محتاج ان هو يرجع تاني يكمل الماتش، مش هيفضل مستني لحد اما يفضل الدم يجري ويعمل، لا. فيبدا يعمل ايه؟ يبدا ان هو يجيب الكمادات السخنه دي ويحطها على المناطق اللي حصل فيها الاجهاد، سواء بقى منطقه فيها شد عضلي، منطقه مثلا في ظهره، منطقه في رجله حصل فيها الشد، فيبدا ان هو يجيب الكمادات دي ويحطها عليها. طب الكمادات دي هتعمل ايه؟ هتبدا ان هي توسع الاوعيه الدمويه، لان لما توسع الاوعيه الدمويه فهتسمح ان يعدي كميه دم اكتر، فبالتالي كميه اكسجين اكتر، فيبدا ياخد كميه الطاقه اللي هو محتاجها، وبالتالي يبدا الاجهاد العضلي اللي عنده يحصل له ايه؟ يختفي تماما. ده كده بالنسبه للكمادات الساخنه. بالنسبه بقى للكمادات الضغط الفوريه البارده، هي نفس الفكره، نفس الملح، نفس الميه، بس بيختلف فيها الماده المذابه. هنا بدل ما نحط كبريتات المغنيسيوم اللي هو بيعمل ذوبان طارد، هنحط ملح نترات الامونيوم. طب ملح نترات الامونيوم ده هيعمل لي ذوبان ايه؟ ده هيعمل لي ذوبان ماس. طب ملح نترات الامونيوم ده هعمل فيه ايه؟ الملح ده برده نفس الموضوع زي ما كنا عاملين في التجربه كده مع هيدروكسيد الصوديوم. انا لما اجيبه وابدا برده ارج الكماده واتك عليها، هلاقي الميه هتفرقع. اول الميه ما تبدا انها تطلع من الغشاء ده، هتبدا ان هي تدوب من الملح، فيعمل ايه الملح ده؟ يعمل لي ذوبان ماس، فيخلي درجه الحراره بتاعتي تقل. طب لما درجه الحراره تقل، ده ممكن استخدمه مع ايه؟ قال لك دي بتستخدم لتخفيف حده التورم، اللي هو لو حد مثلا خبط في حاجه، حصل تصادم ما بين اتنين لعيبه برده في الملعب، حصل تصادم، حد كان بيجري خبط في حاجه، فبدات المنطقه اللي عنده يبقى فيها ورم، فيعمل فيها ايه؟ يبدا ان هو يجيب لها كمادات بارده. طب الكمادات البارده هتعمل ايه؟ زي ما الكمادات السخنه كانت بتوسع الاوعيه الدمويه، دي تعمل على تضييق الاوعيه الدمويه. طب ليه يا مستر هضايق الاوعيه الدمويه ليه؟ قال لك عشان يقلل من تدفق الدم. ما هو حضرتك دلوقتي اتعورت صح؟ او بلاش اتعورت، حضرتك دلوقتي حصل عندك وفي منطقه ورمت. طب الورم اللي حصل ده، ما الورم اللي حصل ده بسبب ان انت كان في عندك منطقه كان فيها بعض الشعيرات الدمويه، الشعيرات الدمويه دي حصل فيها قطع، فبدا الدم يتجمع في المنطقه دي. طب ما احنا عاوزين بقى نوقف التجمع بتاع الدم عشان نقلل الورم اللي حصل، العلامه اللي بدات تطلع في ايد حضرتك عاوزين نقللها. طب نعمل ايه؟ نجيب الكمادات البارده، فاول ما نحطها فتبدا الاوعيه الدمويه يحصل لها ايه؟ تبدا الاوعيه الدمويه تضيق، فتقلل من كميه الدم اللي بتروح للمنطقه المصابه، فيبدا الورم يحصل له ايه؟ يقل. لحد طبعا ما هنسيبه يوم، الثاني، الثالث، تبدا تلاقي الورم ده بدا يحصل له ايه؟ بدا ان هو يختفي تماما. يبقى تاني كده قبل ما ناخد السؤال ده، يبقى انا عندي الكمادات عندي حاجتين، يا اما كمادات سخنه يا اما كمادات بارده. الكمادات السخنه بتعتمد على الذوبان الطارد باستخدام ماده زي مين؟ زي ملح كبريتات المغنيسيوم. لكن الكمادات البارده دي بتعمل لي ذوبان ماس عن طريق ان احنا بنستخدم ماده زي مين؟ بنستخدم ماده زي ملح نترات الامونيوم. الكمادات السخنه دي بتعمل على توسيع الاوعيه الدمويه، بنستخدمها مع الاجهاد العضلي. خد بالك السخنه مع الاجهاد العضلي فبتوسع الاوعيه الدمويه، لكن البارده بتستخدم لتخفيف حده التورم، ودي بتعمل على تضييق الاوعيه الدمويه. سؤال بقى نقفل بيه الدرس بتاعنا. بيقول لك عند اضافه قطرات من الماء الى كبريتات النحاس غير المتهدرته يتحول اللون من نقط لنقط. هو بيقول لك هنا قطرات من ايه؟ من الماء لكبريتات النحاس. هي كبريتات النحاس في العادي لونها ايه؟ كبريتات النحاس قلنا لو هي غير متهدرته لما انا بسخنها حتى بيبقى لونها ابيض. طب اول ما احط لها ميه هتتحول للون الايه؟ الازرق، فتبقى الاجابه بتاعتي د، هتتحول من اللون الابيض للون الازرق. علل اختلاف التغير الحراري الحادث عند ذوبان كربونات الصوديوم في الماء وذوبان بكربونات الصوديوم في الماء. طبعا هو بيقول لي ليه ايه اختلاف التغير الحراري؟ اقول له لان عند ذوبان كربونات الصوديوم في الماء، ذوبان كربونات الصوديوم دي ماده ايه؟ دي ماده لما بتدوب بتعمل ذوبان طارد، فاقول له عند ذوبان كربونات الصوديوم يحدث ذوبان طارد للحراره، وبالتالي يحدث ارتفاع في درجه حراره الماء. بينما عند ذوبان بكربونات الصوديوم ده ذوبان هيعمل لي ذوبان ايه؟ ذوبان ماس، فاقول له عند ذوبان بكربونات الصوديوم يحدث ذوبان ماس للحراره، وبالتالي تقل او تنخفض درجه الحراره. يبقى ده الفرق ما بين الكربونات والبيكربونات، وما بين برضو الذوبان الطارد والذوبان الماس. لحد هنا نكون وصلنا لاخر جزئيه عندنا في الدرس بتاعنا. اتمنى طبعا الدرس يكون سهل، اظن الدرس بالنسبه لنا سهل مفيش اي مشكله. لو في اي مشكله، لو في اي حاجه مش مفهومه، يا ريت تبعتوا لنا ونعيد شرحها مره واثنين وثلاثه، وباذن الله كمان مع التدريبات واسئله الواجب اللي هتنزل لحضرتك هتلاقي الدرس يكون اسهل من كده كمان. شكرا لكم، كان معكم مستر محمد رجب من منصه اتعلم. مع السلامه.